اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صحة رمضانكم البنات، صحة فطوركم، واش راكم واش ديروا؟ جيتكم بفيديو هذا جديد، بديتها لكم بهذا الحميص. الله الله، كنت هنا درت الحميص ومن بعد درت شوربة. احنا نديرو فيها الاخر، درت فيها les épices، من بعد نديرو فيها الحمص كي طيب خلاص على الاخر، شوية حمص شوية زيتون نزيدو لها، هذه هي. من بعد كنت درت غليت الخضرة باش ندير macédoine، وهنا كنت نطيب ثاني في الاخر في المطلوع، كلش في نفس الوقت. ربي يعيننا وفرات، اش راح نديرو؟ هذه هي. درت 4 قرصات تاع المطلوع. يعني جا مطلوع ربي يبارك ما شاء الله. شوفوا الباب اللي دارهم ربي يبارك. السر نتاعو انه هذا يحب يتعجن bien. شوفوا راني نوريكم في مبادل. على بالكم البنات والله الا كنت مريضه الايامات هذو ما قدرت ندير والو، بغيت زعما نصور لكم اي يوم، اول يوم في رمضان كيفاه فوتو مع الاخر، مع الكوزينة وكل شيء والاطباق اللي حضرتهم. بصح والله الغالب سبحان الله، يعني كي تجي في الصحة الانسان يقعد ما يدير والو، يقعد يتفرج. هذا ما كان واش راح نديرو. وهنا كنت درت القوارب هذو تاع البطاطا، هنا كنت نوريكم كيفاه نفرغوا البطاطا من الداخل. شوفوا نطراسيوها طول هكا بالموس، ومن بعد كي نكمل ونخويها بالمغرفه هذيك الصغيرة، ومن بعد كي نكمل نملحهم ونديهم للمقله يتقلاو عادي كيما نقليو البطاطا. كي يتقلاو bien. في جهة واحدة اخرى درت قليت شوية بصله مع شوية poulet haché، قليتهم مليح ودرت لهم les épices، فلفل اسود، شوية ملح، شوية كمون، شوية توابل الدجاج اللي عنده، وشوية زبدة. باش قال لك الزبدة normalement تعطي الطراوه هذيك للحم. هذه هي. كي نكملوا نعمروا هذو القوارب. بعد ما تقلوا القوارب نتاعي وطابوا، درتهم في moule كنت دهنته بالزبده وعمرتهم بهذاك الدجاج. بعد زدت عليهم الاخر fromage râpé، ومن بعد درت crème fraîche في القاعدة، ومن بعد دخلتهم لل four. اللي بغى يدير صوص حمراء ولا بيضة، كل واحد كيما بغى يدير. جا ربي يبارك. وهنا كنت نوجد في البوراك، درت البوراك العنابي، البريك العنابي. انا ندير 2 وراق تاع ديول هكا باش ما يتقطع ما والو، ويجي يقرمش ربي يبارك. وهذه كانت الطاولة تاعي المتواضعة. وصحة سحوركم، في الملتقى ان شاء الله فيديو جديد، انتظروني. سلام. هنا كنا في الليل كنا نصلوا الماعن على الرام تاع الماعن، وهنا بنتي كانت تتعاون فيا، كانت هي تهز من الارض وانا نغسل. هذه هي، باي باي. سلام سلام بنات، تنغسلوا الماعن، تنغسلوا الماعن. باي باي يا بنات.